ديري باباك les analyses وشري له الدواء، قال لك مسيرفه خليها لك. واش من مناسبة؟ Scanner, les analyses. واش ما حبيتيش تفهمي؟ ها؟ ما حبيتيش تفهمي بلي دراهم خلاص تبحروا راحوا ما يوليوش. بابا، قول لي كيفاش كانت يما؟ تشبه لي؟ شابة؟ احكي لي عليها، ما خلت حتى تصويرة واحدة. الصور نتاعها؟ لا، الصور نتاعها كانوا عندي، كانوا موجودين، صح ضاعوا ضاعوا. فريدة قالت لي ما على بالهاش وين حطتهم. ما على بالهاش وين دارتهم. خسارة. ولفتي المواد تاع الصباح؟ حتى لدرك راني نحس بواش كنت تحس كي كانت يما تنوضك الصباح. قضية ولف برك. واش راكي مليحة في الخدمة؟ ماشي الخدمة اللي راهي مقلقتني، اللي راهو مقلقني واش راهو مخبي في الخزانة يا طيب. واش راه مخبي في الخزانة؟ دوك نقول لك واش راه مخبي في الخزانة. صباح الخير يما. صباح الخير وليدي. صباح الخير يما. صباح الخير بنتي. ما قدرتش تنوض، قلت لك حبس السهرة، حبس خدمة الليل. يا عييت نهضر معاك وما حبيت تسمعني. كاش نهار. لا لا تحبسها درك، ماشي كاش نهار. نحبس يا يما نحبس، ما يكون غير خاطرك ان شاء الله. Bon انا نروح، راح الحال. ما تنساش الكاسكرو تاعك. خلاص يما ديتو. عسي روحك برا، السراقين هم دايرين حالة. Les portables، les sacs، المناقص، ما خلاو والو. انا هذا ما نكسب. هاكي يما خبيهم لي حتى نشري تاع الفستي. ها البارح واحد المشتريه كانت راكبه معايا من اللور، سرقوا لها ال portable. كيفاش داروا؟ كانت راكبه من اللور، الطاقة محلولة، تليفون allô oui كدا منا، جا رفدو démarra. كون يسوى غالي هذا ال portable. بصح جريت موراه وجبته لها. Oui خويا oui. خموس وجبرين على وليدي. هيا دوك عرفتي. شكلية. هيا عرفتي برك ما تسمع بلي. هيا بقاو على خير. ربي يعاونك يا بنتي. يا ترى واش يديروا فيها اليوم؟ ديها من عندي، رابحين d'office. كيفاه؟ Trois joueurs ما يلعبوش ورابحين. La jeunesse. المهم انا غدوه نبدا الخدمة يا وليدي. خلاص السمانه déjà. خلصت، العمل ثم العمل. هذا ما يكون غير سي عمر. نهار جا سي عمر عندنا ما نشوفوكش يا عمي رابح. خسارة عليك يا وليدي. السي عمر كبار الحومه، السي عمر تاع سوق الجمعة. سقسي باباك هو اللي على بالو. المهم تهلا في روحك يا وليدي. هاي على خير. بسلامه. وليدك مازال راقد؟ نوضتو بابا، normalement يغسل في وجهه. هو راه ينتفخ وتقولي لي نوضتو. يا يما على وليدي الفنيان ولا رقد. خرج ليك كي كنتي قد وما كنتي تنوضي حتى كنتي تهبلينا. روحي نوضي، روحي روحي باش يروح معايا لل marché. ما عليه، هاني رايحة نوضو. نبيل نبيل نبيل، نوض وليدي سجيك نوض. واش ندير كي نوض؟ نروح نحرث. تاع وجهك يا وليدي الحريط، نوض تروح مع جدك ال marché. حسبتوني في هاد الدار حماد ونرفد القفاف. نبيل نوض وليدي سجيك، نوض حنوني، نوض نوض، جدك شيخ كبير. صح نوض، صح خلاص نوض. نوض برك، نوض ونعطيك واش تسحق. ماما نبيل ما سمعش بالحكاية تاع ال taxieur. روحي تغسلي وجهك، هذاك راجل فحل ماشي كيما ال taxieur اللي نسى عنده باباك الفاليزه ديالو. روحي بنتي روحي. نبيل نوض وليدي نوض، جدك ويتسنى فيك. Bon سي عمر، باش اللي هضرنا عليه راك ما نقصت والو. وانا قلت لك ما تساعدنيش. شوف رانا هضرنا بزاف، الكلمة الاخرى نزيد لك مليار. بركة ما تزير يا وليدي، قلت لك ما تساعدنيش ما تساعدنيش. مانيش نزير، على بالك هذا الحاضر. يا جماعة صلوا على النبي، هذه ماشي سمتها، زيدوا له شوية. ماشي الله غالب، انا وكنت معول على حاجة خفيفة. شوف سي عمر، انا من جهتي نزيد نعاونك شوية، les frais تاع l'agence كاع cadeau من عندي، يا قلت لك انا دلال الخير. المهم انت سهل على السيد باش هكذا انت تهنى هو يتهنى. انا تاني نزيد حاجة من عندي فوق هذا الشيء كامل، هاي les frais تاع ال notaire كاع عليا. هاي شفت سي عمر، قول لي وين راح تلقى واحد اللي ينقص لك اكثر من هكذا؟ ولا واش قالوا سي رابح؟ يا خويا بارك الله فيكم، هو الله غالب عليه راه هنا. المهم انا نعرف حاجة واحدة، السومه اللي على بالك بها سنتيم ما ينقص منها. معلوم عمي عمر، حنا نعمروا الورق تاع l'agence ونروح عند ال notaire نتكاتبوا، والتم تدي الامانة تاعك سنتيم ما ينقص منها. كاين شرط، قبل ما نبيع لازم حتى نشري appartement. Appartement؟ واش تحوس انت؟ هو ماذا بيا appartement F3 ولكن خارج الولاية. اسمح لي عمي عمر، هذه ما عنديش، بصح ما تكسرش راسك، راني نشوف الجماعة كش ما نفكروا لك. ماشي مشكل هذيك سي عمر، في نهارك تلقاها. انا قادر نستناك 3 ايام. عمر نسى بلي الكوارة تاع الشركة على اسمي. كيفاش هذا على اسمك؟ هادشي ما قاليش عليه. نهار فتحنا الشركة الاولى قال لي بلي هذه على اسمي والثانية تكون على اسمه باش ما يكونوش عندنا مشاكل مع les impôts. قريتو الحيلة. غدوه تخلص السمانه. Oui، وغدوه يرجع لي كاع دراهمي. بصح انا الشيء اللي على بالي به، ما عندك حتى ورقة مع عمر، ماكش خايف؟ عمر انا عمر عندي contrat moral معاه، تبري على روحك يرجع لك زعما دراهمك. انا دراهمي نديهم عند ال notaire، signer les reconnaissances de dettes. Oui، واش راح ديري بهم؟ الحاجة الاولى نشري طوموبيل باش نتهنى من تكسر راس تاع وليدي، والباقي والله غادي نشوف، لا ما على بالي واش ندير به. فريدة sans être curieux، شحال راح يمدلك؟ يا بابا تموت وتعرف. معليش سعيد، انت ما خبيش عليك. 500 مليون. Quoi؟ 500 مليون؟ تستعرف؟ Bien sûr. اسمعي، حنا ما تدبريهمش. شنو هذا ندور بهم سعيد؟ يعني t'investis voilà، هكذا تجيبي الفايدة وتربحي اكثر. كيفاش حبيتني انا ندور بهم كيما راك تهدر وانا ماني فاهمه فيها والو؟ فريدة راني هنا، واش بيكي؟ Je suis là فريدة، je suis là. ايه pourquoi pas. La première fois طولت في القصرة مع بابا. البارح في الليل حكى لي على يما حتى وين داتني عيني. ما سقسيتيش شحال التصويره نتاعها؟ قطعتهم فريدة، هو خباهم لي زعما باش كي نكبر نشوفهم. خسارة. واش من قلب عندها هاد المراة؟ ولا عندها قلب قبل. خلينا منها سميرة. وقت الفطور يا درا واش دارونا في ال resto؟ الفطور اليوم على حسابي. Ah bon، اما لا قصتيها. سلامة la bourse اللي دخلت. دراهم la bourse حلوين بصح يخلصوا بالخف. يلا يلا. نهار الخميس les vacances. ولا غير جازو ليامات، غير كيما بك دخلنا نقراو. خسارة، حتى الرحلة تاعكم طاحت سوا سوا مع les vacances. هكذاك خير. على بالك بابا راهو مريض بزاف يا سميرة، يغيس بزاف، ساعات نصبو يهضر وحده. أنا خايفة عليه بزاف بزاف. لو كان ديت الشاك يكون أحسن. لا، أنا حبيتهم en espèces هكذا خير. إيه، وهنا الحالة آمنة، عندك وين تخبي، عندك un coffre. ما تحيرش روحك سي رابح، زيد على هذا غدوة يروحوا منهم لمواليهم. من الغدوة لازم لك تبات تعس. اسمع، فيما يخص الدار، لو كان نشوفوا السي نذير، واش رايك؟ سي نذير عندك الحق. أيوة. عندي la carte visite، وين درتها؟ هاي لك، درك نعمل له تليفون. الو. الو. الو oui. سي نذير. انا عماه. مساء الخير، انا عمر صاحب سي ربح مول الفيلا. الله يبارك. الله يسلمك، الله يسلمك، يعيشك. شوف، حبيت نسقسيك، ما لقاش عندك appartement في اقرب وقت؟ كاينه في quatre مخدومة bien finie، في نهارك تسكن. اه، يعطيك الصحه، بارك الله فيك. تحب تجوز غدوه نعيط لمولاها تتفاهموا؟ غدوه ما نقدرش، غير غدوه يعطيك الصحة على 10 تاع الصباح. معليش تساعدني؟ بارك الله فيك. صح اخويا، بسلامة. اي فرت. وين فرت؟ لو كان يقوموا بها غدوه، ولا ما حبيتش تروح لغدوه الصباح؟ غدوة عندي وقفة في المحكمة. في المحكمة؟ خير إن شاء الله. لا، غير الخير، غير الخير. المحكمة روح لها الصباح والعشية روح للسي نذير. الصباح أنا مربوط بالموعد، والعشية نروح للشريك السعيد. شريكك على حسب المعلومات اللي عندي، لو كان جيت أنا قسما عظما سنتيم ما يديه. شوف سي ربح، أنايا استرعيت الذيب، واللي استرعى الذيب ظلم. على كل حال عند ربكم تختصمون. معليش، حقا غدوة تبدا الخدمة. غدوة نبدا الخدمة، سمانة فاتت تجري. على كل حال نطلب منك السماحة، ما خليتكش حتى تتنعم بالراحة ديالك، تعبتك معايا. تعبك راحة، واللي ثقيل عليك خفيف علينا. المهم فري مشاكلك، كي تستقر ان شاء الله نقعدوا قعدة ونتفكروا الايامات الزينين. يا حسرة على الايامات الزينين، يا حسرة، وزعما يرجعوا؟ يولي وان شاء الله ونعيا ونفكرك. bon، انا نروح نخليك خويا عمر، تهلا في روحك. وين تخليني؟ شرب معايا قهوة، كل معايا حاجة ومن بعد روح. كي توالي ان شاء الله. ايه واش عليه؟ اسمح لي. تفضل. خسار عليك خويا عمر، خيرك سابق. يعطيك الصحة. تهلا في روحك. بارك الله فيك. على خير. هادو ما يخدموش. مصباح وانا نتليفوني ما يردوش. لو كان عيطت له للموبيل. ما عنديش الموبيل تاعو، خلى لي غير تاع البيرو ولازم نفريها معاه. حبسي الماشينه يا طفله، راهي 10 تاع الليل. ياك خالتي فطومه برات. وعلاه راكي ساكنة غير مع خالتك فطومه والجيران الاخرين ما تقدريهمش؟ علاش يما، راني قريب نكمل الروبه تاع المراة. شوفي خمي على الروبه تاع المراة كي تكوني تشوفي في التلفزيون. حقا صفيه صابو وليدو تاع مقبل. يا حبسوا الحلقة قبل ما يصيبوا، ديما يديروا لنا هكذا. هكذا برد قلبك درك، خذيتي حريتك. Vive la liberté. واش حبيتني نقول لك؟ خلاص المكتوب بيناتنا c'est tout. معليش معليش معليش، الله يسامحك على الحرقة اللي درتيها لي في قلبي. L'essentiel دراهمي وقتاش نديهم؟ دراهمك راهم عند احمد ال notaire. الثقة في الوثيقة، ماشي هذا هو كلامك ولا نسيتي؟ هذا واش حفظت من كلامي. هذه تكملة للدرس الكبير اللي خذيته من عندك. ومازالك تزيد تتعلم، مازال. الحياة مدرسة. نقول لك حاجة برك، إذا حبيتي تهلاي في الولاد، هذا ما كان. دبر على روحك، هذوك ولادي وما يشقاش توصيني عليهم. روح الله يسهل عليك، روح. يما ما على بالك شنو هي l'ordonnance ديالك؟ هاي قدام الدواء تم. شفت قدام دواء بصح ما لقيت والو. يما لا شوفي في القجر تاعي. دوك نشوف. Oui صباح الخير. Oui اللي جاي. شوفوا خذوا طاكسي ولا ركبوا في طرولي ولا دبروا راسكم، انا راني مشغول، ما عيطولي. وين راح؟ Ce n'est pas possible. وين راح نحكمو هدايا؟ الو. سي مختار، مساء الخير. الله غالب كنت مشغول. كاش ما بقاو خدامين الكل راحوا. او occupé شوية هكذا عاودي. ضمنتها يا سعيد، تجي في الوقت اللي تحاب ساعة من اللي عملت له تليفون. صح. الو، صباح الخير. انا عمي، انا هو. ايه ما نقطعش. الو، ها سي رشيد. تقدر تجوز ليا للشركة؟ معلوم نقدر نجي. راني نستنى فيك. قل لي بركة جديد. اسمح لي، ماشي تاع تليفون. صح، هاني جاي هاني جاي. عند بالي انا اللي راني retard. مسخر بيا. الو عمر، ماشي قلنا نتلاقاو في البيرو؟ ساعة وانا نستنى فيك. الله غالب، واش تحب، طحت في l'encombrement. انا تاني طاح لي الشغل، الله غالب. Bon صح، ودرك واش نديرو؟ استناني في المكتب، كي نفري شغلي نجيك. نقفل التليفون باش حتى واحد ما يزيد يزعجني. المهم انا عيطت لك باش la conscience تاعي تكون tranquille. يا سيدي تفضل. انا لازم نرجع لكندا، ال poste تاعي راهو في اللعب. نزيد نستناك 15 يوم، ما جبتليش ال bon نبيع كاع السلعة اللي قعدت في ال dépôt. يعني هذا هو الحل اللي وجدته. هذا واش قدرت ندير لك. وكي عملت الحسابات ما لقيتش باللي السلعة نتاع ملاير زايدة. كوارت مخلطين، سلعه مخلطه. كي نعطيك واش راك تقول يجيني كش واحد بورقه صغيرة يطلب سلعته، واش راح ندير؟ ما امنتش باللي هذيك السلعة نتاعي. يا سي عمر، نعاودو نولو الكلام اللي فات. لا ما نولوش. معليش، نقول لك حاجة، انا نخليك لضميرك، نخليك لضميرك. هيا بقى على خير. De toute façon نقدر نزيد نستناك 15 يوم باش نهني ضميري. كيما تحب، كيما تحب يا السي رشيد. الله غالب، هذا واش قدرت ندير. ما تقلقش روحك، راك درت اللي عليك يا سي رشيد. ان شاء الله ما نكونش ظلمته. هذاك يا جمال هم طناني هذاك السيد، يا حبس لي مخي يا. انا تاني والله غير مدهشني تاع الصح، يطلب بسومه ويطلق بسومه اخرى، والشابة كاع يبيع الفيلا باش يشري appartement. والشابة كاع la plus belle قال لي ما نسحقش شاك، نسحقهم en espèces. يحب ال risque، يريسكي بكابه دراهم ولا ورقة تاع شاك في الجيب. إيه normal، واش تحب دير؟ وليت نخاف نحمل الوثائق، نفضل نحمل قناطر على ظهري ولا ورقة. بزاف عليا يا عمر، وكيفاش نرفدهم؟ هذاك شغلك. صح يا سيدي صح. وقداش نديهم؟ العشية جوز الفيلا. لازم لي جيش باش يديروا l'escorte. ما يهمنيش. حاجة اخرى، الشركة مازال ما هضرناش عليها. الشركة راهي على اسمي. واش حبيت تقول؟ حبيت نقول الشركة على اسمي وتبقى ليا. اه يا وحد الخبيث، يا وحد الخداع. حكم قدرك، ما عرف واش راك تقول. نقدر مع الرجال ماشي مع الخاينين كيما انت. لحد الان مازال ما خنتكش. شوف، انت تدي دراهم وانا ندي شركة. الشركة على اسمي والقانون راك تعرفه. يعني تسرقني عيناني. افهمها كيما حبيت. دراهمك مازالهم عندي. عمر، انت اللي ما تنساش سرك مازالوا معايا. يا خداع، شديتني من اليد اللي توجع. راك فاكر نهار فتحنا فيه الشركة، درت فيك ثقتي، ظنيتك حبيبي وصديقي. مشينك يا السي، مشينك بطبيعة. السن يضحك للسن والقلب فيه الخديعة. معليش، ادي دراهم، ادي الشركة، ادي كلش، هاك ادي. وهذا المشكل تاع باباه مازال ما فراش. هاد اليامات يفرى ويجيب مواليه يخطبو. انا نقول لك الصح، باباك راه مقلق باش يتلاقى بباباه. ايه راني مقلق باش نتلاقى معاه. يما زيدوا صبروا شوية. كي يزيد يجيني الحانوت راني نقول له. بابا ما تقولوش. الو، وكالة ناديره، يلحق برك السيد ورانا نجوك. جوي 10 ل10:30. هيا صحة، هيا d'accord، صحة. ما تنسايش تدي les analyses للطبيب. وانتي علاش ما تجيش معايا؟ لا مانيش قادرة يا بنتي، يا اخي غير يشوفهم ويقول لك واش كاين. كيما تحبي ماما، بصح بالك تنساي الدواء ديالك. ها لا صح، روحي انت يا دوك يروح الحال عليك. على خير ماما. سلامه بنتي. بس ديتهم هو اللي حب 500 مليون. السي عمر.